السلام عليكم. اليوم نشوفوا داتا ستوريج. الكونتنت عندنا اندرويد فايل سيستم دو فيشي. نشوفوا ستوكاج انترن وستوكاج اكسترن، وكاينه نشوفوا اوسي نقدروا نستوكيو لي دوني في باز دوني اس كيو ال لايت، ونشوفوا لي زوتر اوبسيون دو ستوكاج اللي كاين. الوغ في ستوكاج شنو كاينه شارد بريفيرنس. هاد شارد بريفيرنس كتقدر انك تخبأ لي تيب بريميتيف private primitive data in key value، يعني كان enregistrer les données sous forme de key et value. كاينه internal storage و external storage. donc internal storage هو ستوكاج interne، donc دائما كيكون private. شنو معنى private؟ c'est-à-dire ان هاد لي données sont consultées seulement par l'application. كاينه external storage كتكون بابليك، يعني اي واحد في اي ابليكاسيون موبيل كتقدر تاكسيدي لهاد الاكسترنال ستوريج. كاينه اس كيو لايت داتابيس، ديجا كتعرفوا ان باز دو دوني. هاد اس كيو لايت سي اون باز دوني في فيشي وكتخدم بلا سيرفر. كاينه اوتر تيب دو ستوكاج الكونتنت بروفايد. هادو او نيفو دابليكاسيون اندرويد، او نيفو كوداج. دابا كاينه اكسترن، نقدر انريجستري لي دوني ونيتيليزو دي نيتورك كونيكشن. بحال هاد نيتورك كونيكشن، هاد نيتورك كونيكشن بحال ويب سيرفيس اولا اي بي اي اللي عملناها بجيسون، ونقدروا نديروها مثلا بالاي اس بي دوت نت. الو كاينه كلاود باك اب. شنو هاد كلاود باك اب؟ كاينه واحد باك اب كدار اوتوماتيك، كتاكتيفا ملي كنجيو نكريو لابليكاسيون كنأكتيفيو الباك اب اوتوماتيكمون. لابليكاسيون كتونجستري باك اب في الكلاود. لا بروشين فوا ملي كنجيو انستاليو لابليكاسيون موبيل كيريكوبيري الباك. يعني الا كانت عندكم مثلا لابليكاسيون في التليفون وبدلتو التليفون كيقدر يريكوبيري لي دوني اذا كان الباك اب اكتيف. كاينه واحد الباز دوني عندها تا جوجل، كاين فاير باز ريال تايم داتابيس، باقي نهضروا عليها في الاخر بريزونطاسيون. حتى هي سي اون باز دوني كنقدروا نونجستر فيها لي دوني اونلاين. دابا نشوفوا لي فيشي سي انا اول حاجه كنقدروا نستوكيو، اول سوبور اللي كنقدروا نستوكيو فيه لي دوني هما لي فيشي. هاد لي فيشي كنقدروا نونجستريهم سواء اكسترنال ستوريج ولا انترنال. يعني هاد التريتمون ديال لي فيشي كيخدم بنفس الطريقه التريتمون ديال الفيشي في الجافا. يعني كنكريي فيشي يقدر يكون اكس ام ال اولا جيسون وكنحط فيه لي دوني. دابا نشوفوا الانترنال ستوريج. دونك هاد الستوكاج انترن اولويز افايلابل، يعني توجور ديسپونيبل بالنسبه للابليكاسيون كي يوتيليز لو سيستيم ديال فيشي ديال اندرويد. سولمون لابليكاسيون نوتر ابليكاسيون هي اللي تقدر تاكسيدي عند الفيشي، يعني انهم برايفت. En cas de désinstallation de notre application, automatiquement les fichiers de l'internal stockage ils seront supprimés. Donc les caractéristiques de l'internal storage. Qui n'a d'abord external storage. Là, on enregistre le fichier, on a external storage. fait external storage على حسب الكونفيغوراسيون ديال اندرويد. كاينه مثلا بعض لي موبيل كيكون عندهم ستوكاج انترن، يعني ماشي ريموفر، وكاين ستوكاج اكسترن وكيكون ريموفر، يعني اليوتيليزاتور يقدر يحيدو، بحال كيكون مثلا شي كارت. يعني اي ابليكاسيون في الاندرويد تقدر تقرا من هاد الاكسترنال ستوريج. في لو كا ديال ديزانستالاسيون هاد لو ستوكاج اللي كان في اكسترنال ستوريج ما يتمسحش بالموبيل. الوغ فوقاش نختاروا واش نعملوا ستوكاج انترن ولا اكسترن؟ الوغ انترنال از بيست وين. دونك ستوكاج انترن فوقاش كيكون؟ دونك كنعملوا في ستوكاج انترن اللي بغينا لي دوني يكونوا بريفي. اما في ستوكاج اكسترن لا بغينا لي دوني نحطوهم بابليك اولا نحطوهم اكسيسيبل من اي ابليكاسيون اولا لوتيليزاتور يشوف بالتليفون موبيل ديالو يكونيكتي لورديناتور باش يجبد لي دوني. في هاد الحاله كنستعملوا ستوكاج اكسترن. دونك غنشوفوا دابا انترنال ستوريج. الوغ حنا في الانترنال ستوريج دائما vous avez le droit ديال ريد اور رايت. ما تحتاجوش انكم دومونديو بيرميسيون. الا بغينا نونجستريو في الفيشي شنو ريبيت ولا انجستري فيه كنعيط لا ميثود جيت فايل دايركتوري. ممكن نسجلو في الكاش اذا كان الفيشي ما كيتجاوزش 1 ميجا اوكتي كنقدروا نسجلو في الريبيرتوار كاش وكنجبد ريبيرتوار جيت كاش دايركتوري. هذا اكزومبل ديال الكود كيفاش نقدروا نكريو فيشي بجافا. دوك فايل نيو فايل كنعطيه ريبيرتوار
فين enregistrer fichier context.get file directory وكنعطي le nom de fichier هاكا عندنا fichier وكنستعملو هنايا بيبليوتيك ستاندرد ديال input output ديال جافا دابا نشوفو الاكسترنال ستوريج دونك كيقدر يكون في الديفايس اكسترنال ستوريج يقدر يكون انترن في الديفايس ويقدر يكون اس دي كارد دونك هنا بوغ ستوكي في هاد الاكسترنال ستوريج خصكم تزيدو بيرميشن هاد بيرميشن فين كتزاد في الفيشي ديال اندرويد مانيفيست هذا اكزامبل ديال بيرميشن واحد ستار ديال بيرميشن اللي تقدروا تزيدو use permission android name android permission write external storage دونك هذه بيرميسيون كتخلي الابليكاسيون ديالنا تكتب في الاكسترنال ستوريج هذه بيرميسيون كتخلينا اننا نقراو من الاكسترنال ستوريج read external storage دونك الا بغيتو تستعملوا external storage ضروري تزيدوا هاد بيرميسيون هنايا من الاحسن تشيك افايلابيليتي اوف ستوريج قبل ما نستعمل ستوريج نشوف بعدا واش ديسپونيبل ولا ماشي ديسپونيبل هذا اكزامبل une méthode qui permet de vérifier la possibilité de stockage donc c'est une méthode سميتها is external storage writable كتقول لي بولي donc كاينه واحد الميثود في l'environment point get external storage state كنتيستي على state اوكي media mounted point equal state donc هذه méthode كترتورني واش ستوكاج واش سي بوسيبل ولا ماشي بوسيبل هادو اكزامبل ديال دي ريبرتوار ديال ستوكاج ديجا ديكلاري في الموبيل كاين مثلا دايركتوري داونلود لو بغيتو تخبعوا في دايركتوري داونلود كاين دايركتوري دوكيمنت كاين اوتر دايركتوري دونك باش تجيبوا الريبرتوار بابليك كنستعملوا الميثود get external storage public directory exemple path affectation environnement get external storage public directory ok environment directory picture donc هذا الريبرتوار ديال لي زيماج ها هو path دونك هنايا new file path واسم لي ديماج دونك هنايا كنخبيو ايماج في الريبرتوار public directory picture كاينه اوسي ليسباس يقدر مثلا يكون ليسباس مثلا ما باقيش في الموبيل دونك دائما بتجي تستعملوا هاد لي ميثود تستعملوا تراي او كاتش اولا تقدروا تشوفوا اصلا ليسباس واش كاين ونيتيليزو لا ميثود get free space دونك في الاكسترنال ستوريج اذا كان اكسترنال ستوريج كنستعملوا ميثود ديليت في الفيشي كنستعملوا ميثود ديليت في الانترنال ستوريج في الكونتكست في ماي كونتكست بوان ديليت فايل وكنعطيو لو نون دو فيشي دابا كاينه عاوتاني اوتر مانيير دو ستوكي لي دوني ماشي في الفيشي كاينه شاريد بريفيرنس وكاينه اس كيو ال داتابيس نهضروا دابا على الاس كيو ال داتابيس اس كيو ال داتابيس ولا باز دو دوني ايديال بور واحد لونسومبل دي دوني اللي هما ستركتوري بحال مثلا جيستيون دي كونتاكت كاينه شاريد بريفيرنس هاد شاريد بريفيرنس حتى هي واحد فيشي اوكي ستوكي اون انترن كيقدر اننا نقراو ونكتبوا في ديك الفيشي ونيتيليزيو ديال كي فاليو اللي ماشي باز دو دوني ولكن بحال واحد فيشي انترن كنسجلوا فيه غير كي فاليو اذا كانوا عندنا دي دوني بريميتيف دوني بريميتيف بحال انت و سترينغ ne sont pas des données structurées. إذا كانوا des données structurées كنعملهم في base données. كاينه autre option de stockage بحال Firebase. هاد Firebase كاينه سيت ويب firebase.google.com ولكن عندها واحد possibility انك تقدر تجيري لي داتا اوفلاين. دونك كتكون عندك باز دوني يكون عندك لابليكاسيون اللي ما كونيكتي كيبارطاجيو لي دوني هاد لي دوني سون هوستد اون كلاود انجستري في الكلاود واللي دوني سون انجستري في فورمات جيسون دونك اي كليون كيتكونيكتا ديك باز دوني كيسرد له لي دوني دونك بهاد الطريقه كنقدروا نخدموا يعني لابليكاسيون واخا ما تكونش كونيكتي كتقدر تكمل الخدمه ديالها بهاد الفايرباس. كاينه اوتر اوبسيون تقدروا تخدموا بالويب سيرفيس اوكي اولا بجيسون بالنيتورك كونيكشن اولا قلنا باك اب اوتوماتيكمون اندرويد كاين واحد لوبسيون دو باك اب كتلونسا اوتوماتيك اوكي دونك اوتو باك اب فور ليفل 23 فوق هادو لا دي ليان لا بغيتو تعمقوا لي كونيسونس ديالكم
في l'enregistrement des fichiers ou le bibliothèque input out. Donc الشابتر ما فيهاش pratique. Donc ندوزو نيشان external شارد بريفيري. واضح هنايا اون جينيرال. دوك هنايا يلاه هضرنا شنو هما لي زوبسيون ديال البارطاج، ما شفناش شي كوتي تكنيك، ولكن شفنا اون جينيرال شنو هما بوغ اونغيستري لي دوني شنو هما لي زوبسيون اللي عندنا. دونك حنا غالبا نخدموا في هاد الفورماسيون نخدموا في شارد بريفيرنس ونخدموا باز دوني. بيان سور حتى لي فيشي مهمين، نقدروا نعملوا فيشي اكس ام ال ولا فيشي جي ستار.